بالتنسيق مع مديرية التضامن وبعض الجمعيات، وذلك بتقسيم إفطار رمضان لعابر السبيل وللمعوزين. كما نعرفوا رانا في أزمة تاع كورونا، يعني المطاعم ما كانش وكذا، عابرين السبيل ما عندهمش وين يفطروا وكذا، راح ندير لهم وجبات جاهزة يدوا معاهم في الطريق قبل الحجر الصحي يتناولوها في الطريق.